طيب سيدة الأطرش، يعني برأيك لماذا تقتصر الحركة الاحتجاجية فقط على جنوب سوريا؟ يا أختي هي القصة بلشت أطفال بعمر معقول نظام يحط عقله بعقل أطفال 12 سنة و13 سنة، لأنه كتبوا على الحيط الشعب يريد إسقاط النظام. سلمية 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 الله، قل أشهد لا إله إلا الله، أشهد لا إله إلا الله. هتفنا للكرامة والحرية، وما حدا قال بده إسقاط النظام إلا بعد ما بلشوا يقوسوا علينا. وكانت البداية في 18 آذار، وكانت أول جمعة تسمى جمعة الكرامة. هب أهالي درع البلد للكرامة والحرية من أجل الأطفال المعتقلين في سجون بشار الأسد، واجتمعنا أمام الجامع العمري وقررنا أن لا نتراجع أبدا، وأن نحرر أطفالنا مهما كان الثمن. هي هون تجمع الأمن وصار يقنصها من بعيد، وكل دقيقة كان ناس بالمئات تيجي تنضم لها. إمتى هي كانت؟ شو التاريخ كان؟ 18 آذار، وفيها استشهد أول 5 شهداء، منهم حسام عياش، محمود الجوابرة، وفيها شهداء كثير أصيبوا أول يوم واستشهدوا بعدين. أنا شلته للشهيد أيهم ودمه بعده على قميصي محتفظ فيه. عند نزلة الكرك وقفنا بوجه الأمن ومنعناه يفوت على البلد، وصمدنا ساعات وهم يقوسوا علينا. عرفنا أنه شمال الخط والمحطة كل حوران راح تفزع عنا. صمدنا بوجه رصاص 5 ساعات وما قدروا يخترقوا صفوفنا، والله ما حدا رفع بيده غير الحجار. طيب يا حجي، وقت الفرنساوي كان عندكم بحوران ما عملوا نفس الشيء؟ يا زلمة على أيامنا كانوا يضربونا بالعصي، يضربونا بالحجار، هسا بيضربونا رصاص بزخ المطر. وجاء الأمن وقد واجه شبابنا بالرصاص الحي، وتوالى سقوط الشهداء، وكلما زاد القتل والتنكيل زدنا إصرارا على الثورة. في البداية كانت مطالب الشباب إصلاح النظام ومحاربة الفساد وإطلاق سراح أطفال درعا، وواجهت عصابات الأمن هذا المطلب بالحديد والنار والرصاص الحي. عرفنا أن الطريق راح تكون صعبة وطويلة ودموية، ومع ذلك باشرنا لوحدنا. طلعنا وبلشت الثورة، لا نطرنا جامعة عربية ولا أوباما ولا بطيخ. طيب شو كان شعورك أول مرة طلعتوا فيها على التظاهر؟ والله مثل شعور اللي بيفتح باب على غرفة معتمة، وعرفنا أنه إذا صمدنا فحوران كلها ما راح تسكت وراح تفزع. وكانت فزعة حوران لدرع البلد، وصارت الناس تيجي من كل حوران ليشاركوا بأعراس الشهداء التي تحولت إلى مظاهرات كبيرة ضد بشار الأسد وضد النظام. وكنا نهتف بأصواتنا العالية: الموت ولا المذلة، الموت ولا المذلة، الموت ولا المذلة. انكسر حاجز الخوف في درعا، وعرفنا أنه لا رجوع، وعرفنا أن ثورتنا قد بدأت. وهتفنا أيضا: من حوران هلات البشاير، حوران هلات البشاير، العيونات يا شاعر يا طاير، من حوران هلات البشاير. وكالات الإعلام عم تحكي عن سوريا. بهداك الوقت ما خفتوا ما حدا يوصل صوتكم؟ الله يرضى على تلفزيون الأورينت، ما في غيرها كان يغطي أخبارنا وقت كنا لحالنا. كان الإعلام مقصر بحقنا، ما كانش فيه إلا قناة الأورينت. وقف العاملون في قناة أورينت دقيقة صمت ترحما على أرواح شهداء احتجاجات درعا. سمعت هالشباب يما الحرية عالباب يما،
طلعوا يهتفوا له الشعب وينكم انتوا اخوتنا، انتوا اخوتنا. اللي بيقتل شعبه خاين يكون من كاين، شعبي مثل القدر من ينتخب ماين، شعبي مثل القدر والامل باين باين يكون من كاين. الصحفية الإعلامية للرئيس السوري بشار الأسد بثينة شعبان قالت إن سوريا ستشهد قرارات مهمة جدا لتلبية تطلعات الشعب. وكل ما تطلع فوتو بثينة شعبان على تلفزيون النظام كنا نتظاهر. وفي هذه الأوقات الصعبة كان التلفزيون السوري يصفنا بالعصابات ويستهزئ بشهدائنا وبدماء أولادنا. ما خلوا ولا كذبة بالدنيا إلا ما قالوها، من مندسين لسلفيين لمجرمين، وهم بيعرفوا إنه أهل حوران أهل كرامة. إحنا ما طلعنا من جوع، حوران من المحافظات الغنية في سوريا. إحنا طلعنا مو من جوع، طلعنا للحرية والكرامة. كانوا يجيبوا زعرانهم ويعملوا مسيرات مؤيدة. الشباب قدام الجامع العمري اعتصموا ونجن جنونهم، لأنه هذا استهزاء، لأنهم استهزأوا بدماء شهدائنا وبإخوتنا الذين سقطوا. ولما طلعنا بحوران ما كنا ناطرين لا جامعة عربية ولا فضائيات ولا أمم متحدة، كنا متوكلين على الله وبدنا حرية وكرامة. وكان شعارنا إنه يا مننتصر يا منلحق شهدائنا. وشو عرفك انه بشائر النصر جاي؟ وعرفت انه راح ننتصر وقت شفت كل الناس، فقير وغني، متدين وغير متدين، فتيار وطفل، كلهم كانوا ايد بايد عند الجامع العمري. كانت الأمهات يطلبن من أبنائهن الخروج ويودعوهم بالزغاريت ويقولون لهم بدنا نرفع روسنا فيكم، لا توطوا روسنا يا يمه. وقت اطلع بدي اروح الظاهر كنت اودع ابوي وامي وما اقول لمرتي، وبعدين كلهم صاروا يطلعوا معنا. وكانت التجمعات الكبيرة في ساحة الكرامة لأنها نادت بالكرامة لسوريا. وكان الجامع العمري هو قلعة الصمود لسوريا، وما زال الجامع العمري رمزا للصمود والتصدي في الثورة السورية، وهو منارة الثورة في سوريا. والشيخ أحمد صياصنة هو زعيمها الأول. حماك الله يا شيخ أحمد. وكأننا في هذه الحياة خلقنا لا رأي لنا ولا قيمة لنا ولا فكر لنا. هذا الأمر قد انتهى إلى غير رجعة، ونحن مستعدون أن نموت. ونحن مستعدون أن نموت لتبقى التعددية وليزول الرأي الواحد والفكر الواحد إلى الأبد. استمعوا لي قليلا. وقد انتفضت حوران بكل أبنائها لنصرة إخوتهم في درع البلد. وقد أعطى أبناء حوران الفرصة تلو الأخرى للحكومة، ولكنهم كذبوا كما كانوا يفعلون. نحن لا نبيع دماءنا. لقد قالها شباب حوران. الله لا يخلينا إذا ما يخليك يا بشار الأسد.
جمعة العزة في 25 آذار كل حوران انتفضت وقامت كبير وصغير. والله حي رجالك يا حوران. طيب وتقوصوا على فزعة قرى حوران جن جنون الشباب وشلخوا صورة بشار، وبعدين كسروا التمثال اللي بنص درعه. بس سقوط التمثال لحاله كلف أكثر من شهيد الله يرحمه. شباب حوران أسقطوا كل تماثيل المقبور حافظ الأسد ومزعوا كل الصور، فكانت درعا نظيفة من صورهم وتماثيل المقبور. وانت حج انبسطت وقت عملوا هيك بالتمثال؟ والله الشباب فشغلنا. وهيك بيكون مو بس سقط التمثال وسقط النظام كمان. ولينا الفخر انه بحوران اول من كسر تمثال لهبل. عندما يسقط الشهداء كانت النسوان تزغرت. نحن لا نبكي شهداءنا بل نزفهم. كل دفن بالتربة تتحول مظاهرة عرس، وظلينا شهر كامل صامدين بوجه التنكيل والقتل لحتى سوريا كلها فزعت لنا. وظلينا هيك لحالنا لحتى جمعة العزة ب25 آذار، وجمعة الشهداء ب1 نيسان. بلشت مجازر النظام بكل حوران، وصار الشهداء يموتوا بالعشرات كل يوم. سوريا لينا وما هي لا بيت الأسد، سوريا لينا وما هي لا بيت الأسد. وشو هلا بتتمنى؟ يا ريت فيني ارجع لاول الايام بس بكحل عيوني بالشهداء واقول لهم قوموا شوفوا شلون سوريا كلها فزعت لنا، قوموا شوفوا شلون الحرية صارت على الباب، قوموا شوفوا شلون الحرية صارت قريبة. الله يرحمكم يا شهدائنا. الكل مال الشهيد، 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 الكل مال